وليد مقداد. ولعت أمي العنيفة، أقصد العزيزة، وقامت الدنيا واستخدمت جميع أنواع الأسلحة الفتاكة من صوان ومعالق وأوعية فارغة وممتلئة. حاول السيد بابا الفرار من النقل سالما، غير أنه أصيب إصابة مباشرة في قدمه جعلته يسير بقدم واحدة. ولم تكتفي أمي بهذا التصعيد، بل قامت بإضراب شاملا عن صنع الطعام وترتيب البيت، وكلنا من شأنه شل حركة البيت الدافع. وامتلأ البيت بعبارات الشجر والاستقبال لفعلة أبي أحمد صديق بابا. وقد استطاعت كاميرا قناتنا التقاط مجموعة من صور تلك اللافتات، كان من أبرزها رجال عيون فارغة اللي بتأمل الرجال مثل اللي بتأمل المي. أنا مثل الفريق ما يحبش الشريك. كان معكم الوليد مقداد من طيور الجنة.